Hi guys، كيفكن؟ اليوم انا رجعت لكم بلعبة جديدة ب Roblox اسمها Boxing بي بي بيتا، بعرف شوي بس يلا لا لا فوت عليها. اقلب الطاولة. كمان تنسوش تحطوا like وتشتركوا بالقناة وتفعلوا الجرس، وإذا بتعرفوا اللعبة اكتبولي تحت بالتعليقات. طبعا أنا هيدي اللعبة لعبها من قبل و في حد عم يضرب، لعبها من قبل وعشان هيك أنا جايبة كفوف جداد، بس إني منن هيك شكل، مش هيك شكل. لازم أضرب هذا اللي كنت أضربه. أنا موتني. يا دمي فوق وأنا فاكرة تحت. وأهرب منه أحسن شي. بعدين قفزتي أقوى قفزاته. بدك تعمل مشاكل انت، تعال هون، خدلك، ها خدلك خدلك، انت اللي بدك تعملنا مشاكل. قفزاتي اقوى. ها ها انت يا وشك احمر يا الكرد. ايه روح اهرب، انا كنت مرات. احسن اتمرن. وكمان هيك power boom. ايه كيف كنت بدي اطلع وهي. okay عم بفكر ايام هيدي هلا شوي روح العب ضد حدا، بس لو يقدر يعني شي واحد بدي العب ضد هذا الاحمر. وينه هو؟ هو اللي عبينا. okay شكلها هيدي اللعبة بس لفايت حدا كتير حلوة. لا اوه وبجوائز. خلنا ارجع اظهر لبرا. بدي اتحدى حدا. عم بجيبه لك. لا مش معاه، تعال معي معي معي. او انا معاه، انا بكون معاه. okay والاثنين حمار. ايه انا وياه نفس القفازات، وهن الاثنين هو وديك نفس القفازات. قفازاتنا اقوى عشان هيك مش حاعمل له block انا. ممكن يلا block. خدلك ها خدلك back. بعد في حدا؟ خدلك هذا ال فيش power. ها خد خد موتناه. او بعد في انت؟ okay يا حبيبي ما تقلي. تعادل 1-1، بس نحن الربحانين صح؟ تعادلنا يمكن ده لا تعادل. نحن نرجع نلعب او لا؟ شوي لنقيم هيدي. okay انا وياه انا وياه. okay نفس الصبي اللي كان ضدي. لك لك عضلات كيف بيلعب هيك ب Roblox كده. خدلك ها خدلك القلب. روح من هون. موتني. okay اوه انا اقله يا حبيبي فوق قله مدري قله. موتني الزلمة. شاء الله ما يصرفليش من مصرياتي. كنا عم نلعب على مصاري بس ما يصرف. لازم هلا انت تموت، لازم back block. أنا يا جماعة عم بعمل block. أنا wow، خد لك. Yes، أنا ربحت. هيك أنت خد. عشان نلعبش بعد. Okay، بدنا نقتل فيه power. Yes، أنا اللي ربحت يا جماعة. بديش بعد، خلص زهقت منه. ها ليش؟ بس على فكرة أنا أقوى منه. وليش يعني؟ إيه يلا هلا بدهم يلعبوني بعد، ما حيستعرفوا بعد. لا خلاص أنا الربحان يا جماعة. وكمان هون في محل تمرين، إذا بدكم بتدخلوا هون. تعالوا هون انت اضربهم. موتني موتني، كيف هذا الشيء؟ بعدين هو عم يضرب. احسن اهرب. بفكر اهرب هلا منه، لأنه شكله بده يضل يعند ويلحقني هذا. فبفكر هون اشتري شي جديد. انا كنت مشتري اي، لك لا توقفونيش هون تفرجيكم اي كنت مشتري. كنت مشتري انا هون بدل يمكن كفاية علي هذا اسرائيل. لبنان حبيبي بدي اياه. في ناس. طيب فينا نرجع نشتري شي يوم. ليبيا والله في أعلى البلاد هون، بس أنا كنت مشتري شكله معش باين. ايه والله شكله معش باين لأنه يمكن جددت هون. كنت مشتري شي بيشبه هول هول بإيدي، كان أول واحد أو التاني. أنا هلأ شو النوع بورتين أحسن نرحش. What ليش هيك صارت عندي شيشة؟ ها شو؟ كنا أول ما عملنا teleporting صار هيك. Okay يا جماعة، وهلا أنا بدي أقفل الفيديو لأنه شكله teleporting يعني مش خلاص. إيه امتى اجت؟ خلاص أويكم، يلا بقفل الفيديو، يلا bye. متنسوش تحطوا like وتشتركوا بالقناة وتفعلوا الجرس.